باختصار أن الضفدع في نموه يمر عبر عدة مراحل، تبدأ بالبيضة التي تفقس فيخرج منها شرغوفا صغيرا الذي يتدرج في نموه إلى أن يصير ضفدعا ناضجا. وطبعا لكي ينمو هذا الشرغوف الصغير ويصير ضفدعا ناضجا لا بد له أن يتغذى. ومن خلال هذا النشاط نستخلص ما يلي: تحتاج الحيوانات إلى الغذاء والماء لتحيا وتنمو. والآن أصدقائي الأطفال، دعوني أختبر مدى نباهتكم ومدى تركيزكم معي في هذه الأنشطة السابقة وكل المعلومات التي مرت معنا في درسنا اليوم: لماذا تتغذى الحيوانات؟ سؤال: صل كل حيوان بنوع النشاط الذي يقوم به. الكلب ماذا يفعل؟ وهذا النمر أمامكم ماذا يفعل؟ وهذه البقرة ماذا تفعل؟ لدينا 3 اختيارات: الاختيار الأول يشرب الماء، والاختيار الثاني يتناول غذاءه، ثم الاختيار الثالث يطارد فريسته. إذا ماذا تلاحظون؟ الكلب ماذا يفعل؟ ممتاز، إنه يشرب الماء. وهذا النمر ماذا يفعل؟ نعم، جميل، إنه يطارد فريسته. وهذه البقرة نعم، ممتاز، إنها تتناول غذاءها. سؤال ثانٍ: اختاروا الجواب الصحيح. يحتاج الحمل للغذاء ليفكر، لينمو، أو لينام؟ نعم، الحمل يحتاج للغذاء لينمو. ممتازين، ما شاء الله. وهذه الشاة، تحتاج الشاة للغذاء لتوفر الغذاء لصغيرها، أو للبحث عن غذائها، أو لتطارد فريستها؟ نعم يا رائعين، الشاة تحتاج للغذاء لتوفر الغذاء لصغيرها، ثم للبحث عن غذائها أيضا. وقبل إنهاء الدرس، وأنا أعرف مدى حبكم وحرصكم للاستعداد دوما للدروس القادمة، أعطيكم سؤالا للبحث أعزائي الأطفال. سؤال: أبحث عن أنشطة حيوانية تتطلب التغذية. بغض النظر عن الأنشطة التي رأيناها في درسنا اليوم، لماذا يتغذى الحيوان؟ أنتم تبحثون عن أنشطة أخرى تتطلب التغذية.